السلام عليكم. اليوم بغينا نكملو داكشي اللي بدينا في التوتوريوم الاول ديالنا 1.1 نكملو هنايا في توتوريوم 1.5 Profilkörper ماتريال Extrudieren ماتريال entfernen. هادشي كامل بغينا نحاولو نديرو عاوتاني فهاد الأوكابل هادي اللي عندنا هنايا سميتها هاد الأوكابل هادي فهاد الطايل هذا الشالت هيبل. كما تشوفوا هاد الشالت هيبل قبل ما نبداو بالموديليرون خاصنا نشوفو دوك الجيومتري في بيتينغ غادي يسهلوا عندنا شويه هاد الموديليرون. كما تشوفوا الا شفنا هنايا من هاد السايت ما عنديش لينكس. هادي هي البوضه عندي هي هادي اللي عندي هنايا البوضه عندي هي هادي السايت ما عنديش هي اللي كنت نشوف من هاد الغيشتو هادي السايت ما عنديش لينكس. كما تشوفوا هاد الطايل عندنا زيميتريك من هنايا هاد سيت اكسس. نبداو الموديليرون. ما يمكنلياش هاد الطايل هذا ندير ليه هكا اكستروديرن هكا ندير الموديليرون تاع هادشي كامل ندير ليه هكا اكستروديرن في دقه واحده. علاش؟ انا هاد التيفن هادو ونتخشي لي ستين بحال من هنايا هاد الكرايز هذا عندنا هنا 50 هنايا في الفوق حتى هي 50. هاد الكروند كابا ولا هاد الريبن هادو عندنا 90 الريبن عندنا 90 وهاد الكروند كابا هنايا عندنا 12. داكشي علاش غادي نبداو اول حاجه بهاد جوج لي كرايز هنايا. هاد لي كرايز واحد فيه 3 التوخ مسا ديالو 30 ثاني التوخ مسا ديالو 25 الابشطاند بالميدل بونكت تاع الكرايز بجوه 130. عندنا هاد وعندنا واحد الابشطاند هذا تاع 60 من الكرايز الكبير. نبداو بسم الله. اول حاجه Arbeitsabzeichen auswählen. Arbeitsabzeichen auswählen هو دي انا ديجا هكا دايرو هنايا نجي بي سي نحطو فهاد الفولوم اي ديالي الاوردنال اللي حالينو هاد توتوريوم دوك كليك عليه اوكي. ندير هنايا نوي داتا اش تي ام كليك عليها طايل اش نسميه شالت هيبل توتوريوم اوكي. انا الا زيد هناك ما خرجولياش ماشي مشكل. نجي لهنايا انا اذا كنت عاشر نتا حاجه كما تبان نجي لهنايا كالو اوزويلن وعطيني يبان لي كلشي اوكي. ابايت فانستار ديالي هو هذا. نبدا بروفيل نختار شي ايبان هكا باش بغيت نخدم. انا بغيت عن فرونت توب ولا رايت. نختار مثلا هذا الرايت هادشي الرايت. نقاد لانزيس ديالي سطحيه هكا على الشاشه كيف ما عندي مع الايكون هذا كليك عليه. كما قلنا عندنا جوج تاع الكرايز واحد كاين هنايا الاخر كاين هنايا. عندنا هاد الابشطاند وعاوتاني عندنا واحد الابشطاند اخر. الابشطاند هذا ما بغيتوش بغيت انا هذا. نجي نكليكي هنايا بماسون كازا نكراش نختار الميدل بونكت تاع الكرايز مع هاد البونكت هذا نختار هنايا الابشطاند اللي بغيت. انا الا بغيت نبدل بماسون يمكن لي نبدلها كل واحد هكا بدوبل كليك ولا نجي نسيليكتي هكا كلشي. هي نسيليكتي هنايا كلشي كما تشوفوا هنايا في هذا الايقون هذا مكتوب هنايا اندرن. نكليكي عليها تيخرجوا لي هكا هاد لي ماس. انا ريغينيرين نحيدها ما صابش بها نتايا كنحيدها ماشي مشكل ما نخليها. نبدا بهذا الماس الاولاني نجي هنايا 130 نجي هنايا 60 كا واحد فيه 25 لا باغي نعقل والاخر فيه 30 ونجي هاد الابشطاند هذا كامل هو 130 اوكي. نجي عاوتاني لهنايا هاد الان ندوخش مع الساعة 15 في الاولاني في الكبير و 12 في الصغير 15 في الكبير و 12 في الصغير. نجي لهنايا نشوف 15 كرايز كما شفنا دوبل كليك على الماس 15 ولا يمكن ليا كما تشوفوا هاد الكرايز هذا كاين هنايا في التحت كونسنتريش. نختار مثلا الكرايز هو تيقلب بوحدو هكا على الميدل بونكت
هو لقى الميتل بونت كاين هنايا. هنا يعطيني هذا R1. هذا R1 تعني ان الراديوس تاع هذا الكرايز هذا قلت الاخر، ولكن هذا الجيومتري في البيدينغ انا ما بغيتهاش، ما بغيت نبدل الاخر. نجي هنا نكليكي عليها ونجي لها انتفاعل انا كابط الساتور، ولا نجي هنا ثاني ريست كليك هنا فيها لغايه المواصفات ما دازكيش. نجي هنايا التساطر ونبرك على انتفيرن. هنايا تمشي عاد يمكن لنا نبدل ندير هنايا 12. اوكي. كما قلنا في الاولاني ان الطايل هذا ديميتريش الا جيت نشوفها من هذا الزايد ما عنديش تقول لينكس لا كونغيش كما كان. وهاد البيدينغ هاد الجيومتري شي بيدينغ الا بغيت نستغلها يمكن لي نستغلها هنايا باش تسهل عليا الموديلينغ من بعد. يجي لي هنايا كما تشوفوا auf beiden Seiten der Ebene um Hälfte des angegebenen Wertes in jeder Richtung extrudieren. يعني داكشي ديميتريش. دابا الا بغيت ندير اكسترودير ب 15 يعني في كل جهه 17 ونص على كما تشوفوا من هنايا. اكستروزيون تتبدا ليا من هاد الابنه هادي هاد الفايل ريستونغ. نجي لهنايا ندير هنايا زيميتريش حتى هما كيتبدلوا، ولكن الا درت هنايا 15 يعني 7 ونص في اي جهه، 7 ونص هاد الفايل ريستونغ و 7 ونص انتغيغن ديال الفايل ريستونغ. دير اوكي. عندنا واحد هاد الابشطان هذا ديال التيل اللي شفنا قبيله تيوصلني حتى لهنايا. كما تشوفوا في هاد الريبن هادو هما طانجينسيال. هاد اللينيا هادي طانجينسيال مع الكرايد هذا كما هاد اللينيا. هاد الفايلين تما تاع هاد الريب هادي تما طانجينسيال مع هاد الكرايد هذا. هنايا عندي واحد الكرايد دوخ السماسه ديالو فاتش عاود نشوفو هنايا. واخا نجيو نديرو هادشي هنايا في الكريو. ثاني حاجه بروفيل عاوتاني نبقى في لي بين اللي كنت خدام فيها هاديك الرايت. كما قلنا الا بغيتي تكبر وتصغر يمكن لك انك تبرك على ديك المثل الماوس باصا انك تبدا تطورها. نجي لهنايا نختار هاد الايبن ديالي هي فاش ندير البروفيل لاتيرون غادي سيليكتيتات بغيتي تبقى شي شويه سمحليا. نجي لهنايا عاوتاني سكيب نانجيست نكليكي عليها باش تعطيني داكشي اللي بغيت. نجي لهنا هاد كونستركسيونز مودوس. فهمتي هاد كونستركسيونز مودوس بحال قلتي واحد الهيلفت يعطي لي هاد الكاريو هذا شي حوايج هكا اللي بغيت ندير لهم موديليرون كنبيتهم هكا باش يعاونوني في الموديليرون ديالي. هاد كونستركسيونز مودوس نرجع لهنايا بغيت كرايت بالميت ديالو. ندير هنا واحد الكرايت عنده فيه ختيش كما في الافكابل دوخ مسافه تيش شتو بحال كبير شي شويه علاش تمحي بلي شي حاجه غلط فيها هنايا. سمحلي هنايا عطاني هذا ماشي دوخش مسافه ماشي دوخش مسافات زوندان الراديوس هذا اللي تحتيش تنعرفوا بهذا الفايل هكا. نجي لهنايا ماشي مشكل يمكن لي نكليكي عليه ونجي ليه ندوخش مسافه كونفيرتيرن. هنايا ندوخش مسافه كونفيرتيرن بتولي هي 80 ولكن انا ملي 40 هنايا خاصني ريفيرنسن باش نجي ديك الطانجينسياليتي. ريفيرنسن هو الريفيرنسن ايكون كاين هنايا كليكي عليه. الريفيرنسن ديالي هما الاوس ندوخش مسافه تاع لي كرايت بزوج على الاولاني كما تشوفوا هو تشوفوا بهاد اللينيا هادي عاوتاني هذا سليفن في توتوريوم اللي فات ديك لينيا طانجينسياليتي درناها بهاد لينيا طانجينسيال. والمره اخرى نديرو طريقه اخرى باش نشوفوا داكشي. حنا نديرو هكا لينيا عاديه نبداها باش نخليها قبل من هاد اللينيا خاصني ندير لي كرايت ديالي ندير هاد كونسنتري. يكفي انني نسيليكتي هاد الريفيرنس ديالي. اول حاجه خصني نخرج من الكونستركسيون مودوس. عطاني هاد ار يعني ان الراديوس تاع الكرايت هذاك يساوي الراديوس تاع ديك الريفيرنس اللي اختاريتها انايا. الريفيرنس اللي اختاريتها انايا جاتني نفس القضيه في الكرايت هذا تا هو. نجي دابا ندير لي لين ديالي عاديين من هنايا كما تشوفوا ديك التي عطاني هو ديك طانجينسياليتي عطاني ديجا هنايا. ولكن غادي نعاود نديرها من بعد نفس القضيه هنايا.
طانجنتاليسات كنلقاوها في هاد التولز هذا هنايا. طانجنتيال يكفي انني نبرك على ديك اللينيات وعلى الكرايز اللي بغيت ديالي تعطيني هو طانجنتيال. يعني تتبان ليا بهاديك الدي هنايا نفس القضيه. نعطي لك هنا ديجا طانجنتيال، حتى هنايا ديجا طانجنتيال. هاي تتبان ليا بهاد الدي هادي. نديرها تاني هنايا هذا طانجنتيال. راه يعطيني غالبا لي بديك الدي طانجنتيال صافي. وداكشي اللي ما بغيتش نجي هكا، حيت هذا ماشي كنقيشلوصن في البروفيل. هاد الكرايز هذا شونقيشلوصن، عاوتاني هاد الكونكوربا تا هو راه شونقيشلوصن مكيتنيش. خصنا نديرو شي حاجه. نجي هنايا زيغمنتلوشن. داكشي اللي ما بغيتش هو هاد هاكم كنتو هنايا. هذا ما بغيتوش. التخيبون كما قلنا شي طاطو هالتن مثل هما طاطو تاعي هالتن، ونحرك لاسوي نحرك الماوس ديالي. هاد نقيشلوصن اوكي. اول حاجه هي داكشي بغيتو يكون ميتيش. هادشي عندنا هي سين. هنايا سيليكتي سين اوكي. كما تشوف غيبقى لي هاد الكونكوربا هذا هنايا. نرجع للأوكاب ديالي الكونكوربا هنايا، وغنجي هاد الكرايز هذا تاع سيرتيش بالابشطان تيكتيش للكرايز المثل بونك تاع الكرايز الكبير. نرجع للأوكاب. اول حاجه هي بروفيل الابن ديالي ملي تاع قبيله صراحه. كليك على الرايت. سكيت مع الزيت. ندير داك الكرايز هنا ميتو und بونكت. ميتو هي نجي هنا قبيله معروفه راه حتى تكتيش بتفتش. هنايا كما تشوفوا هنا عندي ثلاثه الكرايز. عندي هاد الكرايز الاول بدوخش مسافه تاش، عندي هاد الكرايز الثاني بالراديوس 18 بدوخش مسافه تاش، عندي هاد الكرايز الثاني بالراديوس 12 بدوخش مسافه 18. دابا خصني نشوف هاك الميدل بونكت تاع كل كرايز فين جا. عندي الميدل بونكت تاع الكرايز هذا بدوخش مسافه تاش ولا الراديوس 18 بعيد على 95 لتحت. اسمحوا لي هذه 95 هكا في العرض، وفي الطول شحال عندي. الطول إلا كان عندي هنايا 18. اسمحوا لي نشوف الطول 15. خصنا نقلب على هاد الابشطان هذا من الميتل بونكت، من هاد الميتل بونكت حتى لهاد الميتل بونكت. فهاد الابشطان عندي معروف 15، وعندي الاخر خاصني نشوف شحال. عندي هنايا فاختش هاد الابشطان هذا، وعندي هاد الراديوس هذا هو 18. يعني هاد الابشطان بين الميتل بونكت لهاد الميتل بونكت هو 18 النص ديال الاخر، يعني 18. نجي ندير هنايا واحد البونكت 18 بونكت. بونكت هنايا كيدير واحد البونكت. عندي هاد الابشطان هذا هو 18 نديرو، وهاد الابشطان هذا 15 نبدلو البونكت ديالي هو هذا. نجي عاوتاني نديرو على الكرايز هنا تعطيني هكا توش مثلا زيكسون تفيرتيش. انا بغيت هكا الراديوس نجي عاوتاني هنايا بماسون ان راديوس كونفيرتيرن. نكليك على الماس ديالي نغيس الماس تاعي حتى هي ان راديوس كونفيرتيرن. نجي ندير هنايا 18 على الأقل. أنا عطاني 5 غنبغي ندير 65.
بيبقى لي الكرايد الاخر. الكرايد عنده اخر 12 يعني هاد لابشطاند هذا هو 12. ندير عاوتاني هاد البونكت بونكت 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 بونكت. هي بونكت كاين هنايا. هاد الابشطاند هذا هو 12. بيبقى لي هاد الابشطاند هذا خصني نعرف نشوف هكا في الافوكادو واش شحال كيساوي. انا عطيني 38.49. تنقلب على هاد الابشطاند هذا من هنايا لهنايا. اوكي كيما تنشوفو عندنا هاد الابشطاند هذا 72. لا حيدت منو عندي هاد الراديوس هذا هو 40. لا حيدت منو ديك 20 عندي الدوخ مساح هو 40. لا حيدت منو 20 شحال تبقى لي 52. عندي 52 من هنايا لهنايا. 52 عاوتاني نحيد منها 12 باش نوصل لهاد المثل البونك تبقى لي هي 40. يعني اجابه تقريبا هي هذيك. ماشي شحال كان عندي 38 خصني 40. نجي هنايا وندير 40. ندير عاوتاني واحد الكرايت بالراديوس 12. عاوتاني دوخ مساح ديال الثاني. هنا يمكن لي ندير هكا دوخ مساح 18 ولا بغيت هكا كيما الافوكادو نجي هنا ان غادي كونفيرتيرن ندير هنايا 12. دابا درت دوك لي كرايت ديالي بثلاثه. دابا بقات لي هاد الطانغينسيال بيدينغوم خاصني عاوتاني نديرها. قبيله هكا درنا هكا لينيو طانغينسيال. دابا عاوتاني درنا هكا لينيو ودرنا بها طانغينسيال بيدينغوم كاينه هنايا. ها هي. دابا عاوتاني نرجعو كيما درنا في التوتوريوم الاول نجي هنا لينيو طانغينسيال. يكفي انا نبرك على هاد الكرايت هذا. الكرايت الثاني ها هو. نبرك على هاد الكرايت ها هو. نبرك على هاد دوك اللينيين هاكا اللي ممحتاجهمش نحيدهم باش تسالي شويه. سيبريميهم متنحتاجهاش. بقى لي عاوتاني اللينيين طانغينسيال من هنايا. انا ميمكنلياش خصني ندير هاكا لينيا عاديه. انا راه ديجا طانغينسيال. هنايا عندنا واحد الراديوس زكس ماشي مشكل. نجي هنايا تغوندونغ نكليكي على هاد اللينيا هادي وهاد اللينيا هادي وبغيت بيناتهم واحد الراديوس زكس. انا عطاني هنا 4.96 دوبل كليكي عليهم كتبت 6 راديوس زكس. اوكي شنيت اس اون فولستانديش. هنا شي لينيا هاكا مازال ما حيدتها وغادي نعرفها من هنا فين تيكون هاد النقط. كيما تشوفوا هاد اللينيا هادي مازال عندي هنايا لداخل ما حيدتهاش. نجي لهنايا الى سيغمنت لوجين مشات ياك. اوكي هذا هو عاوتاني ميتيش ولا زيميتريش. شحال بغيت ندير الاكستروديرن عاوتاني نشوف الافكار عندي 12. هنايا ندير 12. دابا كتمكوس نتا يعني راه ساليت تقريبا. بقات لي هاد البورونغ هادي هنايا. الميثود ديالها راه معروفه. انا الدوخ مساعد فرانتيش. هنا اول مره في هاد الافكار بدينا نديرو ماتيريال انترن. هاد البورونغ هادي يمكن لكم تجربوا بهاد البورونغ ستول. درنا هكا فايتين درناها. ولا يمكن لكم ديروا هكا الت بروفيل ماتيريال انترن. ندير هاد المره الت بروفيل برك لا بروفيل او ندير هكا او فلاش ولا او ايبن. قبيله حنا خدامين هكا بروفيل او ايبن. المره ندير او فلاشات سيليكت هاد فلاش مثلا هادي هاهي. غنزيد ديالي تكون هكا عندي عموديه وفتحيه على الشاشه. غادي ندير هنايا كرايت 18 دوش مسا. اوكي هنا ماتيريال انترن كما تشوفوا كليكي عليها شوف راجل
كنكون ساليت هكا الطايل ديالي، إلا بغيت كنبدل ليه اللون كيما هنا غندعم نجي هنايا نسيليكتي شي فاربة هكاك، شي فاربة مثلا هدا مفهمتش هنايا لون. هاد الابن هذا يمكن لي ندير لهم هكا اوت بلين، نجي نحيدهم هنايا، هاد هكا الابن اللي ميبانليش تاع الاكس بغيت نحيدهم مثلا كاين هنايا نجي هنايا لا نحيد هكا كلشي لون. الطاي ديالي هو فاتح، ندير ليه سباشان كان هنايا غادي يخرج ليا ديريكت داك الابايت تاع 15 اللي درت ليه انا ديجا اوت بلين. نعم كيف تشوفوا سي ادي توتوريوم اوكي اوكي شليسن كان هنا الفوق. وما هاد الافكار باغي درناها عاودوها حاولوا هكا تعاودوها، ولا كان شي حاجه هكا كتبوا لي هكا كتبوا هكا شي كومونتار كتبوا لي شي كومونتار في اليوتيوب ولا شي حاجه وغادي نحاول هكا انا نجاوبكم. المره الجايه غادي نشوفوا داك واحد التولز اخر هو دريان نتعرفوا على داك الشيء كامل، ونخليكم المره الجايه ان شاء الله الرحمن الرحيم. والسلام.